يا معلم. ايوه اللاعب هنا، مصادرنا بتقول انه اللاعب قاعد مخزن جوا في الحلة هنا ده. الموسم ده حيلعب معانا يا كوتش ان شاء الله. بعد نص ساعة الزول ده حنجيبه لك ويوقع في الكشوفات. انت شاعر بشنو؟ لسه الحمى دي ما راحت؟ الحمى لسه معي وجسمي ده كله مكسر. الله يستر ما تبقى لك ملاريا. انا خشمي ده مسيخ افضل على املاني. خلاص حسن اخوك بيجي. لا لا بمشي المستشفى بمشي. ايوه قلنا لك اصبر شوية، حسن ما ضربنا ده قاعد في الشارع. واخوي ده انا عارف ظروفه صعبة. اديك ملايه طيب؟ ملايه يا باشا، في زول عنده من الارياف لابس ثوب ملايه وجاي المستشفى. عندنا اي حاجة الدنيا ده خلاص كفاية. هاي كفاية كفاية. هسه كان صبرت كان خير لك، لكن ما بتصبر انت. نمشي. وقف الموتر يا كابويتا. وقفنا. هاي البلصان انت عارف. يا بنفتشه بالراحة يا زول. كابويتا. هاي شايف صاحبك؟ هاي شايفه. على المتلفح ذاك؟ شايفه. يعني احنا بنفتش فيه في ربع 5 وهو قاعد في ربع 4. جيب الحبل ده، جيب الحبل ده. راح كاكا معي. راح خليك قريب. راح كاكا بسرعة. راح يا كابويتا. حسا انا امشي معاك، خلني اشوف بعدين جوا اعمل شنو حسا انا؟ انا اقول لك حاجة. اها. انا ما بمشي ولا ركشه ولا اي حاجة، بتدرج براي. خلاص اشوف لك في ركشه جاي ولا حاجة امشي. هاي بمشي لانه انا جسمي ده حاسس بوجعني وحاسس بالحمى كده. خلاص حاسس بالحمى. في شو؟ في شنو يا اخوانا معكم؟ سلموا، خليك عادي خليك عادي. في شنو يا اخوانا؟ ربط ربط ربط. عملت شنو انت سكبي؟ كيف الامور؟ الحمد لله. يا اخي احنا نحييك والله، انت مديرة اعمال صح؟ اعمال شنو؟ لا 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 لا، الحاجات دي احنا عارفينها بالمناسبة، ونحن والله بنجامل الناس بالمناسبة. يا اخي نشكرك نشكرك على انك مسكت لنا الامانة. المسالة فيها قروش؟ هاي لا كان كده سوقوها كابويتا خلاص okay okay. جاهز يا قمر. راح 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 يا كابويتا الثمينة. ارفع ارفع فوق، ارفع فوق، ارفع ارفع. اعمل حساب اللاعب، اعمل حساب اللاعب، اللاعب ما يتكسر، الرئيس دايرة تمام. ثبت تمام، ثبت تمام. ارفع كرعينك في النهر، ارفع كرعينك، ارفع كرعينك، ارفع كرعينك، ارفع كرعينك، ارفع ارفع. ثبت تمام. اتحرك يا كابويتا، اتحرك يا كابويتا. ما في دقيقة، ما في دقيقة. انا الموتر ما ادور يا دور بالراحة بالراحة يا كابويتا، بالراحة يا كابويتا. الصبغه دي، الصبغه دي ما داير انها تروح. ثبت. ايوه بالحليب بالحليب اركب معاكم يا كابويتا. يا اخوانا ولا كلمة ولا كلمة. اسكت اسكت كابويتا. انا هضرب للمعلم، اضرب له، اضرب للرئيس ده، اوريه الحاصل، اوريه البضاعة مخزنة. يا الموبايل ده ما فيه رصيد، اديني موبايلك، اديني موبايلك، اديني موبايلك. اسمعني برضه ما فيه رصيد، ما فيه رصيد. احنا الاثنين مفلسين ولا يا اخوانا يا اخوانا عندي ملاريا والله. يا اخي نحن عندنا ملاريا وعندنا تايفود وعندنا سل وعندنا يرغان. مالك يا اخي انت معذبنا يا اخي. الزول ده انت متاكد منه هو ذاته؟ ها؟ متاكد منه؟ كابويتا لما ترفع لي عينك دي معناتها اديني الصورة، امرق لي الصورة. امسك يا قمطه. انت دارت تشككني مالك؟ امسك يا قمطه. كابويتا هاي اسمعني، المسألة دي صعبة جدا جدا، الزول ده ما هو. قلت لكم انا عندي ملاريا، انا عندي ملاريا. وانت مالك ملفلف كده؟ ما يا اخوان ماسك ريحهم ما برجف من قبل. الكلام ده ندفنه هنا يا كابويتا، ندفنه هنا يا كابويتا. المرة ما اديناها القروش يا اخي، والرئيس لو عرف انا احنا ما بنموت. ارفعني ارفعني، الكلام ده كان ضغط. ارفعك الزول ده نرجع اروح مستشفى شنو؟ نحن نرجعك البيت ما حين ما جبناك. كابويتا عندي ملاريا، كابويتا عندي حمى ملاريا. كله منك يا كابويتا، كله. انت متاكد ده البيت يا كابويتا؟ هو ذاته ده البيت رقمه ذاته. انا جاي كابويتا انا من الصباح مبارك يا هو. ايوه ايوه جايين. ايوه السلام عليكم. اهلا، كيف الحال؟ مرحبا. نسيتينا ولا شنو انت؟ لا لا ما نسيتكم. شنو يا اخي؟ اقول لك ادينا اللاعب، تدينا راجلك وعنده ملاريا؟ انا قلنا لك دارين اللاعب يا اخي، حركينا. شنو؟ الكشكوش. اسمع يا اخوي، البضاعة لا ترد بعد خروجها من المحل. مع السلامة.